رنة المفتاح في الباب ساعة ما توصل، ومكالمة نص اليوم لما البنات، انا فين غاديه؟ انا فين غاديه؟ هذا تلاقى مع واحد الانسان عزيز عندي بزاف، ماشي عزيز عندي، هو كلشي، هو ما عرفتش غنقول لكم. اكيد من كلامي هذا غتعرفوا شكون وهذا كيفاش، ولكن المهم غنمشي نجيبو ان شاء الله هذا السيد هذا من المطار. بقاو معايا. جيت ناخذ شي وضع، عرفتي شنو مشى لي لحد دابا، كنجري غادي كنجري. هذا لقينا محطة في الطريق، ولكن صراحة عجبوني، عندهم وردات زوينين. يلا خليوني ناخذ الزربه ونمشي. ها هو البنات، هذا هو اللي خديت. هانتوما خويتي الوريدات ديالي، oui، السعاده. ها هو الورد للورد الورد. البنات، هذه هي النزله ديال المطار، هذا هو المطار. البنات، حنا وصلنا المطار الحمد لله. نطلعوا دابا الفوق، راهي الطوموبيل تما. يلا، متحمسه. البنات، حنا وصلنا المطار، تما باش كيكونوا هذوك اللي خارجين كنتسناو دابا. المشكل كنصونيو ليه ما التليفون ما عرفتش. جلسنا انا كنتسناو حيت مازال ما خرج صراحه. هضرنا معاه في التليفون، قال لنا انا غادي قريب، غير باقي خاصو يدير شحال من حاجة خاصو يديرها ضروريه. المهم بقاو معنا. رنة المفتاح في الباب ساعة ما توصل، ومكالمة نص اليوم لما من غير داعي تسأل، والزعيق من ورا قلبك لما صالحك وتتقل. مع السلامة. خاصك تصور البنات. كلشي هذا. وليد ديالي وجين. كلشي مريم. وياه. انا خاص غير المغرب. الله يلا ما يخليهمش هنايا. خلوهم. الوالد ديالي كيستكشف، هو already كان هنايا، غير قال لي سبحان الله، قال لي كاع ما رديت البال واش هادي اللؤلؤ، حتى هو عزيز عليه بحالي. صراحة دوزنا في اوقات واعره. جينا البنات نتعشاو في قصر الياسمين. الوالد ديالي جالس هنا. ديك المرة جابوا لنا passion fruit، هاد المرة دايرين كل نهار اش كيديروا. هاد المرة الحامض والنعناع زوين. قال لي من وين؟ قلت له المغرب عني. ها انتم البنات، جابوا لنا فتوش ومناقيش. نسيت ما صورت لكمش، درنا المشاوي داكشي. البنات، من دابا جينا سوق واقف، بغينا ناخذ هذا النهار الثاني، ما قدرتش نصور لكم من المطعم، صافي المهم تشغلت وداكشي. جينا سوق واقف كنقلبوا على الطاجين. انا عندي طاجين ولكن طاجين كبير، يعني ديال بزاف الناس. بغينا طاجين moyen، كان عندي حتى هو، جابت لي ماما اخر مرة ولكن تهرس ليا، وحتى الكبير تهرس ليا وبدلناه. دابا بغيت غير واحد moyen باش نبقاو نقضي بها انا ماما وانا وبابا ومحمد. يلا معايا. شوفوا البنات، هنايا في كاس العالم ما كاينش فين تقدري تدوزي في هاد البلايص هادو. دابا ما شاء الله خاوي، خصوصا هاد الساحة هادي full كانت بزاف. كاع هاد الكافيات اللي كاينين على اليمين هادو تقريبا ديما عامرين، سواء في كاس العالم او من غيره. تقريبا كتشبه المراكشيه في هاد الديزاينات ديال الجلد وداكشي، سوق شعبي والسلام، ولكن مالين فيه. شوفوا البنات، ما شاء الله ال design المغربي الاندلسي مكتسح هنايا، عندهم القور ما شاء الله كتار يدوروا هنايا. شفتوا هادشي بحال تقولوا كاين في شي رياض في مراكش ولا شي حاجه، حتى كيعجبها هاد ال design المغربي اندلسي، ولكن الصراحة راه واعر. المهم هاد الدائرة كاملة تقريبا كيصنعوا فيها، كانوا فيها الحريفيه وكيبقاو كيصوبوا اشياء يدويه. شوفوا البنات، هذاك الداش شحال داير؟ 200 ريال تقريبا، بهذا الثمن 250 270 باش شرينا حنايا، ولكن ماشي هذا ال style، ال style عادي ديالنا حنايا نيت. هادو غير بحال الديزاينات صافي، تحطي فيهم تقدمي فيهم الاكل وصافي. لقينا هذا ب 150. لا لا، في discount. البنات، صافي راه خدينا الطاجين كما شفتوا معنا، ودابا غنمشيو نتعشاو ان شاء الله. المهم البنات، جينا هنا نتعشاو في مطعم العظمي العراقي، كاين في سوق واقف. بنات، خدينا مشاوي، دور عصر ديال بابا هذا هو. هانتوما البنات، عرفتي الجو كي داير خطير، حق الله واحد البرد راه ما يمكنش ما يمكنش. الناس كاملين خارجين. محمد، كبش لا باقيش؟ لا. كبش لا باقيش، ما فهم والو. هذه بتكالية، هذيك ربيع. كبشي لا باقيش لا باقي ها. كاين عجبي ياك؟ اي، ولكن شنو هي؟ كبش لا باقي، كبش لا باقي. لا، ماشي. هي كبش شي حاجة لا باقيه، ما دايرة الدكاليه. باقي. اتاي العراقي اش سميتو؟ كرك عجم. اكرك عجم. بدنا نصور لكم شوية الاجواء هنايا في سوق واقف، الناس مستانسين جالسين قاعدين. جينا هنايا خدينا ايس كريم عند ايس كريم بلازا هنايا حدا الابراج. عرفتي راه الدنيا كي ولات عامره، ما يمكنش حيت برد الجو. واو يا سلام، دابا الليل ما كيبانش لكم، راه هنايا كاين البحر في هاد البلاصة هادي هنا والابراج تما. بابا راه واقف كيدير كيصور. صافي البنات، هنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالمشاهدة ديال ال vlog. ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا like وتدخلوا لي شي تعليق زوين، نعرف الناس اللي متابعيني واش عجبكم المحتوى ديالي ولا لا. ايوا هادشي اللي كاين، تسناو فيديوهات جداد ان شاء الله. وعافاكم ما تنساوش الدعاء ديالكم للاب ديالي حيت مريض والوالدة ديالي حتى هي مريضه. ما تنساوهمش من الدعاء، الله يحقق لكم ما كتمناو ان شاء الله. هاد المرة ما غاديش نبقى نتعطل بزاف، كل يومين او 3 ايام نبقى نحط فيديو ان شاء الله. ما تزابيوش، bye.